Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 4. Langue et communication. Exprimer une idée, une opinion lors d'un échange. On va commencer. Langue, communication. Exprimer une idée, une opinion lors d'un échange. التعبير عن فكرة عن رأي خلال تبادل الأطراف الحديث يعني خلال واحد المحادثة. Support. Abdahama, situation, Madame Jamil est enseignante. Elle croise le directeur du collège dans la cour. الوضعية تقول أن مدام جميل اللي هي مدرسة التقت مع مدير مؤسسة في بهو ديال الكوليج. على بركة الله غادي نشوفوا يعني لو كور دو تكست شنو عندنا فيه. عندنا دي كيسيون كذلك دي ريبونس. Bonjour Madame Jamil, tout se passe bien avec vos élèves يعني أهلا Madame Jamil هل كل شيء يسير على ما يرام مع طلابك؟ Madame Jamil, oui. Le premier jour, plusieurs élèves étaient agités ou surexcités, mais le lendemain, tous les élèves étaient studieux. بمعنى في اليوم الأول وصل العديد من الطلاب متأخرين بسبب الاضطرابات، ولكن في اليوم التالي كان جميع الطلاب في الموعد المحدد. Le directeur, et vous n'avez pas de problème de discipline؟ أليس لديك مشكلة في الانضباط؟ Madame Jamil, c'est vrai que quelques élèves sont parfois un peu bruyantes et d'autres élèves sont plus ou moins calmes. Mais dans l'ensemble, je pense que toute la classe a envie de travailler sérieusement. Madame Jamil, صحيح أن بعض الطلاب يصدرون بعض الضوضاء وأن الطلاب الآخرين هادئون إلى حد ما. لكن بشكل عام يرغب الفصل بأكمله في الدراسة على المجمل يرغب الفصل بأكمله في الدراسة. Le directeur, rencontrez-vous les parents des élèves lors des réunions؟ هل لديك الوقت للتحدث مع والدي كل طلاب؟ Madame Jamil, je doute fort que ce soit possible. Je crois que quelques-uns travaillent de nuit. Alors c'est un peu compliqué. سيدة جميل، للأسف لا يحضر جميع الآباء الاجتماعات. أعتقد أن قلة من الناس يعملون في الليل، لذا فالأمر صعب بعض الشيء. Le directeur, eh bien, bon courage Madame جميل. حسناً، بالتوفيق Madame جميل. Madame جميل, merci. شكراً. J'observe et je comprends. ألاحظ وأفهم. Tita, je précise la situation de communication en complétant le tableau suivant. يعني غادي نلاحظ هاد السيتوياسيون دو كومونيكاسيون اللي في الأعلى كذلك باش نملأ هاد الجدول التالي. كي بار من يتحدث، أكي لمن، دو كوا على مدى، كومون كيف ذلك. إذا غادي نمروا للأجوبة. كي بارل le directeur. À qui? À Madame Jamil. De quoi? À propos des élèves de Madame Jamil. Comment? C'est un dialogue, par un échange de paroles. Je précise la situation de communication et je complète le tableau suivant. Qui parle? Le directeur. À qui parle? À Madame Jamil. De quoi il parle? Il parle à propos des élèves de Madame Jamil. Comment? C'est un dialogue, par un échange de paroles. Petit P. Je relève les verbes de la proposition principale. Je les classe dans ce tableau et j'identifie le mode du verbe de la complétive. على بركة الله غادي نشوفوا في هذا الشطب هذا مطلوب منا أننا نستخرجوا les verbes du jugement كذلك du doute وكذلك le mot de verbe de la complétive. بالنسبة les verbes de jugement شنو هاد لي فيرب هادو؟ يعني لي فيرب اللي هما تعطونا اللي تعطونا يعني اليقين، الفيربات الافعال اللي تعطونا الفعل ديال اليقين وكذلك الفعل ديال الايجاب. اما بالنسبه لو فيرب لي فيرب ديال دوت هما اللي تعطونا الافعال ديال الشك، يعني شي حاجه اللي ما متاكديش منها وشاكين فيها. لو مود دو فيرب دو لا كومبليتيف. بالنسبه لو مود دو فيرب دو لا كومبليتيف إلا كنا تنتكلموا على جوجمون
فضروري ما تيكونوا لي فيرب تيتعلقوا بلي فيرب ديال السيرتيتود يعني ديال اليقين والابريسياسيون كذلك وتنستعملوا فيهم لي فيرب au mode ديال لانديكاتيف يعني au mode de l'indicatif. بالنسبه لي فيرب اللي تنستعملوا في لودوت هما ديال شي لي فيرب ديال الشك جدود الافعال ديال الشك. بالنسبه لو مود اللي تنستعملوا فيهم هو لو مود ديال سوبجونكتيف. لو سوبجونكتيف تنستعملوه في لو دوت. اما بالنسبه للجوجمون تنستعملوا لانديكاتيف لي فيرب لانديكاتيف. فكاينين كذلك لي مويان اللي تنستعملوا بالنسبه عندنا هنايا غادي نرجعوا لا سيتوياسيون يعني الوضعيه اللي كانت عندنا. بالنسبه لنا هنايا عندنا في هذا لو سيبور هذا عندنا جو دوت je crois je pense je doute que je doute fort que je crois que je pense que. بالنسبه لي جوجمون فتنستعملوا بهم فهنايا عندنا لي جوجمون عندنا je pense que je crois que. اما بالنسبه لو دوت فعندنا je doute que فور كو غادي نستعملو جو دوت يعني شي حاجه اللي تثبت لينا الشك فتنستعملو هنايا لو سوبجونكتيف. اما بالنسبه لي زوتر فيرب عندنا هنايا جو بونس كو كذلك جو كروا كو فتدخل في لي جوجمون. اذا غادي مستعملين هنايا لانديكاتيف لو مود ديال لانديكاتيف. فغادي ندير معكم واحد بتي رابيل بالنسبه للجوجمون فتنستعملو لي فيرب ديالهاش يعني تنبريزونتيو هذوك الاشياء هذوك بالمانيير ديالاش ديال لا سيرتيتود وكذلك لابريسياسيون وتنستعملوا لو مود ديالاش ديال لانديكاتيف. اما بالنسبه لو دوت شي حاجه تكون عندنا فيها الشك فتنستعملوا لو دوت كذلك لو مود ديال سوبجونكتيف. فما تنقتصروش على جو كروا ولا جو بونس فممكن اننا نقولوا جو دي جيستيم جو بونس جافيرم جو ديكلار. هادو كلهم يعني دي مويان اللي تنقدروا نستعملهم في جوجمون. فكلهم هادو دي مانيير اللي تنقدروا نستعملوهم فاش في لو جوجمون يعني. اما بالنسبه لو دوت يعني شي حاجه اللي فيها الشك تنقولوا جو دوت يعني اشك في. اذا فما يعني هذا الدرس هذا فقط ينبغي ان تاخذوا هاد لي زوتي اللي ولا هاد الافعال هادو اللي تنستعملوا في جوجمون وتنستعملوا في لو دوت وكذلك تنعرفوا امتى تنستعملوا لانديكاتيف وامتى تنستعملوا سوبجونكتيف. يعني تيستدعي منكم هذا الدرس هذا انكم تراجعوا كذلك الكونجيغيزون فاش في السوبجونكتيف وكذلك في لانديكاتيف. لانديكاتيف راه تري سامبل غادي تراجعوهم ديروا لا ريفيزيون في البروميير جروب دوزيام جروب وكذلك التروازيام جروب في جميع في هاد لي طون هادو. دونك غادي نمروا باش نشوفوا الجواب مكتوب. Je relève les verbes de la proposition principale et je classe dans le tableau suivant. J'identifie le mode de verbe de la complétive. إذن الجواب كالتالي. عندنا بالنسبة للجوجمون عندنا je pense que je crois que. لو دوت عندنا je doute. إذا le mode de verbe de la complétive عندنا je pense que l'indicatif, je crois que l'indicatif, je doute subjonctif. إذا هذا هو الجدول ديالنا. غادي تشوفوا باقي الأسئلة. Je retiens. Exprimer une pensée consiste à faire passer un message clair et efficace à une ou plusieurs personnes. بمعنى تعبير عن فكرة consiste à faire passer un message clair et efficace وهي تمرير واحد الميساج واحد الرسالة اللي تكون واضحة وفعالة يعني à une ou plusieurs personnes لواحد الشخص ولا مجموعة ديال الأشخاص. pour l'exprimer يعني من أجل إثباتها يعني ولا التعبير عنها j'utilise par exemple تنستعمل على سبيل المثال un verbe d'opinion. الأفعال ديال l'opinion هما أفعال الرأي بحال déclarer, affirmer, dire, estimer et penser. يعني هادو هما أفعال الرأي. عندنا هنايا de doute يعني أفعال الشك. De jugement, je dois faire très attention au mode du verbe. يعني خصني نكون جيت حذر ولا يعني منتبه لو مود du verbe. لو مود du verbe هو وضع الشرط وش سميتو الوضع ديال هادوك الأفعال de la complétive qui dépend essentiellement
de ma manière de présenter les faits كيفاش غادي نعبر على هذاك الحدث. دونك يعني عندنا هنا certitude والابريسياسيون. certitude وهو الافعال ديال اليقين، يعني certitude وهو اليقين، لابريسياسيون وهو التقدير. وشنو نستعملو؟ يعني الا بغينا نعطيو واحد التعبير فيه اليقين وكذلك لابريسياسيون ديال certitude ولا لابريسياسيون، تناخدو لو مود انديكاتيف. لو مود انديكاتيف وهو الوضع ديال الانديكاتيف تنستعملو هنايا. اما لا خدينا يعني لو دوت وهو الشك، تنستعملو لو مود ديال سوبجونكتيف. لو مود ديال سوبجونكتيف وهو لو مود ديال وضع الشرط. هنايا تيكون سوبجونكتيف وهو الوضع ديال الشرط، لو مود سوبجونكتيف. اذا ما عليكم الا انكم تحفظوا هاد لي فيرب هادو عن ظهر قلب، انكم تاخذوهم لي فيرب دوبينيون. الافعال ديال ابداء الراي شنو هما؟ عندنا ديكلاري، افيرمي، دير، اسيمي، بونسي. يكفي انكم تحفظوا هادو اللي عطاوكم هما في جو روتيان، يعني هما كاينين اكثر من هكا، ولكن حفظوا هادو اللي عندكم هنايا: ديكلاري، افيرمي، دير، اسيمي، بونسي. وكذلك عندنا الافعال يعني اللي نديروا بهم شك جو دوت. كذلك كيف ما اللي خصكم تاخذوا من هذا الدرس هذا بالنسبه لو مود دو فيرب. لو مود وهو الوضع ديال هذوك الفيربات اللي عندنا لو مود ديال الانديكاتيف ولو مود ديال سوبجونكتيف. دو مود اللي عندكم هنايا. بالنسبه لو مود ديال سوبجونكتيف امتى تنستعملوه دائما في الشك. لو مود ديال الانديكاتيف تنستعملوه دائما في اليقين ولا التقدير، يعني جو كخوا، je pense، كذلك j'affirme، je déclare، je dis، j'estime، je pense. كلهم هاد لي فيرب هادو تنستعملو فيهم لانديكاتيف. اما بالنسبه للشك اللي تنستعملو فيه جو دوت ولا هكا، فتنديرو فيه سوبجونكتيف. فخصكم ترجعوا يعني حتى الكونجيغيزون باش تعرفوا ديروا لا كونجيغيزون ديالو، يعني تعرفوا ديروا التصريف ديالو. فهذا فيما يخص la page 66. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas avant de quitter ma vidéo de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. إلى هنا أعزائي التلاميذ وصلنا إلى نهاية الفيديو، فلا تنسوا الاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك وزر الجرس ليصلكم مني كل جديد. بالتوفيق للجميع، في أمان الله وحفظه.